Good morning حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير، تكونوا لاباس. شوفوني شحال راني شابه. Alors concernant هذاك le sujet تاع هذيك القضية تاع هذوك الجماعة اللي حكينا عليهم، الجماعة الاجرامية هذوك. Alors شوفوا علاش ما كملت لكمش l'histoire hier، على ما حكيت لكمش تفاصيل، parce que جاني امر باش نسكتوا pour le moment. Voilà علاش، parce que رانا نلايمو في الادلة، في الشهود، في الناس المتضررين et tout. رانا نلايمو في le dossier تاعنا باش هكذا القضية تكون صح قضية كبيرة. ونهار début avril à peu près هكذاك، juste من رمضان، نكونوا لايمنا كلش، نكونوا عرضنا القضية déjà للقضاء et tout. هكذاك نعاود نوافيكم بكل التفاصيل، نحكي لكم كاع les détails اذا سمحوا لي les avocats bien sûr. اذا ما سمحوليش تسناو حتى تبدا القضية، parce que كاين des détails في القضية ما نقدرش نقولهم لكم parce que واعرين بزاف. قلت لكم كاين تفاصيل في القضية اللي ما نقدرش نبوح بهم هنا في les réseaux، c'est très dangereux شام يديروا هاد الناس. Voilà، بصح يجي النهار، قلت لكم اصبروا شوية برك. سمحوا لي pour le moment، والله ما خلاوني نهضر، ماشي كاع بيدي، c'est pas moi qui décide، j'ai des gens derrière moi، j'ai mes avocats. Voilà، بعثوا لي العجب في les mails يا البنات. كنت تشوفوا مساكن الناس واش راهم متضررين من القذف والتهديد والتشهير وفي مواقع التواصل. عن بالهم راهم في les réseaux derrière un téléphone ولا derrière le PC تاعهم، ça veut dire يقدروا ياذيو الناس ويشهروا بهم ويكذبوا عليهم ويأذيوهم aussi، ويديروا جماعة أشرار ويفتحوا des faux pages et tout وياتاكيو الناس. عن بالهم الدولة هذه راهي راقدة. Non ben non، عندنا قانون، عندنا دولة، on est protégé الحمد لله. Donc début ان شاء الله تاع avril، juste من رمضان، نوافيكم بكل التفاصيل. انا نقول لكم c'est donc fin avril début mai هكذاك كل التفاصيل يكونوا عندكم. صبروا علينا برك parce que pour le moment البارح زدت جمعنا بزاف ادلة و des trucs داهم l'avocat، des vocaux، des messages، des captures، des vidéos، des lives enregistrés، des menaces directes، بزاف des trucs on a الحمد لله يا رب. Même لحقوني في les emails تاوعي العجب، لحقوني بزاف des messages même sur WhatsApp et tout. Finalement راهم ضارين امه ماشي غير انا. Voilà، ونحب نقول لكم ثاني باللي حس désolée، خلوا القانون ياخذ مجراه. دوكا احنايا نلتهاو بحياتنا اللي عندنا، parce que كل واحد فينا عنده حياة، عنده avenir، عنده des projets، عنده des responsabilités يلتهى بهم. خلونا من الناس، خلوا القانون ياخذ مجراه. Et pour aujourd'hui j'ai beaucoup beaucoup de choses à faire، beaucoup de choses à partager avec vous. وجدوا روحتكم. En premier راني نحكي لكم على le tirage au sort اللي ندار قدامي وقدامكم كامل في les lives et tout، تاع السحب تاع طومبوله اللي ربحت فيه وحده une voiture وربحوا فيه بزاف ناس les cadeaux ديالهم. Donc اليوم راح يجوا الرابحين ويدوا les cadeaux تاعهم live قدامكم. ونزيد نحكي لكم على طومبوله parce que مازال كاين طوموبيل وبزاف des cadeaux للربح راح تربحوهم ان شاء الله juste من رمضان. Voilà، donc restez branchés وارواحوا نديكم معايا. يلا ensuite عندي عرس اليوم، واحد les stories راح تشوفوهم باش ديروا وحديكم. Donc غير l'énergie positive. Alors ايا نديكم معايا يلا.